ابويا راح فدوى للعراق وفدوى للوطن وفدوى للشهداء. بس الشغلة الواحدة، ابويا راح واحد اخذ مكانه 10، 10 اخذ مكانه. وانتم اهل كربلاء اذا صدق يقولون احنا عندنا اخوه، خلوكم بيدي، لان انا عيب هاي فلان وعلان يروح دم شهيد ما يفيد فيهم. حطوا ايدكم بيدي وناخذ الواحد ب10، ناخذ الواحد 10 كافي. لبيك يا عراق، لبيك يا عراق، لبيك يا عراق. باسم جماهير كربلاء وباسم متظاهري كربلاء وراشطي كربلاء نمل الحكومة المحلية والعتبات خلال 24 ساعة يسلمون القتلة الاثنين، ولا راح يكون ردنا قاتل لهم، قاتل، وكل جماهير كربلاء راح تطلع عليهم، وكل شباب كربلاء وكل الشيوخ والنساء ونسلسل عروشهم. اخوان، احنا الان بعد ما عندنا حل ثاني، كل الموجودين هنا يوصلهم الصلاة. حبيبي بس طينا مجال شوية. كل الموجودين هنا تهددوا، انضربوا، اللي انقتل منهم انقتل واللي ما انقتل سلام موجود. الله شاهد. نسواننا ما نقول طلقناهم، بس طلعناهم هم والاطفال، بقينا بس احنا. قسما بالحسين يا قائد شرطة كربلاء الجبان، اسمعها من انا محمد الكعبي، والله العظيم اكبر شخص جبان راح يأيد التاريخ ويكتبه.